السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صحة رمضانكم، كل عام وانتم بخير، صحة فطوركم، ان شاء الله تصوموا بالصحة والهنا. هذا الفيديو القصير حبيت نديرو برك اللي تحب الخياطة نقولها يلا ما تخافيش وما تهبيش. شوفي ها انا في هذا اليوم خيطت هذا الحجاب ما شاء الله، تروحي تشريه ب300 ب400، غير اشري غير قماش برك وبداي خيطي. شو النصيحة تاعي؟ مهما تخطئوا وتغلطوا مرة زوج ثلاثة أربعة، في الأخير راح تتقنوا خدمتكم وتولوا خياطات تخيطوا حتى نفوسكم ولولادكم. ها في هذا اليوم إن شاء الله مبارك عليكم. ورمضان ماهوش تاع رقاد، ماهوش تاع رمضان، تاع عمل، تاع جد. صحة رمضانكم، إن شاء الله ربي يكون خفيف عليكم وربي يتقبل أعمالكم وصلاتكم وصيامكم. السلام عليكم.